السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. المرة اللي فاتت كي هبطت لباتنا، طبعا هذا الفيديو راه هو كي قديم شوية، يعني سجلته ولا صورته لكم قبل العيد بيومين. قبل العيد بيومين رحت لباتنا ورحت لعصام وعز الدين اللي في المعذر، المحل تاعهم في المعذر. شريت من عندهم الماعن اللي مازال نحتاجهم، اللي بقاو ليكم شفتوا في les vidéos اللي فاتوا. قلت لكم مازال نحتاج كوكوط وقداش حاجة. هيا رحت لعصام وعز الدين بما انهم هما اللي عندهم السعر ناقص يعني في الماعن كامل. رحت شريت من عندهم وش بقالي. هو déjà من قبل في جهازي، يعني الماعن اللي ديتها معايا في جهازي شريت عليهم بزاف بزاف حوايج. راني في les vidéos الجايين ان شاء الله كل ما تكون حاجة شريتها من عندهم راح نقول لكم بلي شريتها من عندهم، وفي اخر الفيديو راح تلقاو الحوايج اللي شريتهم هذا النهار من عنده. المحل تاعهم ما شاء الله تلقاو كلش، تلقاو من كل الاصناف تاع الماعن والديكورات وحوايج تاع الدار. العام اللي فات كي رحت لقيت المحل كان صغير شوية وكان ضيق بزاف، بصح المرة هذه كي رحت لقيته ما شاء الله وسعوه، وكاين حوايج جابوا بزاف حوايج ثاني جدد وملاح، والله يبارك المعاملة تاعهم سوا البنات ثما ولا الرجال ما شاء الله معاملة تاعهم مليحة، يعني حي يقوموا بكم والحاجة اللي تحتاجوها يمدوها لكم وكل ظرافه يعني وتربيه. وهذه هي اللي نحتاجوها، نحتاجو يعني نلقوها في كل محل عندنا، ما نلقاوش الناس اللي تشنف، ما نلقاوش الناس اللي تخبط هذوك الحكايات. الواحد ما يحبش حتى يعاود يرجع لهذاك المحل اللي يلقى فيه هذيك المعاملة اللي مش مليحة، لكن هما بالعكس يعني ما شاء الله ظراف حتى مع الناس اللي ما همش ظراف. شفنا لقطات ثم بصح هما كانوا ظراف والابتسامة ما تبعدش على وجوههم كما نقولوا، نقول لهم بارك الله فيكم. المهم نرجعوا للمحل، قلنا فيه الحوايج تاع الديكور كيما les vases اللي راكم تشوفوا فيهم، وبزاف حوايج كيما حوايج تاع الفوركس. كاين هاد les plateaux ثاني عجبوني بزاف، وكاين واحد اخرين des modèles واحد اخرين. شنو انا ça y est ديت des plats معايا ما قدرتش نزيد نشري منهم. عندهم les services تاع الانواع تاع الحوايج كل، يعني service تاع ال jus تاع الماء تاع ماعن تاع يعني صحونه، هذو كيما راكم تشوفوا فيهم تاع القهوة، كانوا مدايرينهم غير ب145 ألف. بصح للأسف ما لحقتش على الشكل اللي كنت باغياته، يعني الشكل تاع الفنجان اللي كنت باغياته ما لحقتش عليه خلص. هاد les verrines ثاني عجبوني بزاف، وشي عندي شكل يشبه لهم شوية، bien sûr عاودت حطيتهم ما شريتش. المهم كما قلت لكم وراح تسمعوا ثاني ديما المهم بزاف، راح تلقاو كلش عنده، كلش كلش كلش، ما شفتش حاجة ما كانتش عنده، يعني قليل الحوايج ما كانش عندهم. هذا المحل انا زرتهم 3 مرات فقط، بصح الحوايج اللي كانوا يجي يعني اللي شريتهم كانوا يجيبوهم لي صحاباتي من المعذر، كنت نبعث لهم كي يحطوا في la page حاجة نبعث لهم يجيبوا لي، كثر خيرهم ويعطيهم الصحة. ثاني مخصصين جهة كاملة للحوايج تاع البلاستيك كما راكم تشوفوا، وكاين جهة ثانية تاع المقالي والكوكوط وهاد الحوايج راهم جهة ثانية درك نديكم تشوفوهم. كاين جهة ثانية تاع القزاز كيف كيف درك تشوفوها. نخليكم تشوفوا الفيديو، راني صورت لكم شوي حوايج. وشي هو مانيش راح نحط موسيقى على خاطر ما الموسيقى ما قبلتها ليش الادارة تاع اليوتيوب، من حذفوا لي يعني الفيديوهات كامل اللي فيهم موسيقى، يعني راح تشوفوا فيديو صامت. نسيت نقول لكم على الاسعار، الاسعار ماهوش كاتب كلش على الحوايج، يعني ما نقدرش نسقسي على كل حاجة وباش نقول لكم عليها ما قلتش خلاص على الاسعار. الاسعار اللي باينين في les photos هم باينين، اللي ما همش باينين تدخلوا برك la page تاعهم في الفيسبوك راهم يحطوا ب les prix ويحطوا الحوايج تاعهم تقريبا ماشي كامل كامل، بصح مهم يحطوا حوايج ويحطوا خاصة كي يكون solde. هذه la page تاعهم في الفيسبوك اللي تحب تدخل تشوف واش كاين عندهم، و normalement راهو عندهم حتى التوصيل. هاي تتعلم. هيا نوضي خدي لابتك. نلبس لك انا، شوفي جبديها لي درك من هنا، دخلي دركا. واش وليدي خير في الكوكوت. قلت لهم ديك فيديو وليدي خير في الكوكوت. دوكا حنوريكم مشتريات اللي شريتهم اليوم من عند عصام وعزتين، هذوك تاع المعذر. شوفوا شريت هذا البرمة بالكسكاس تاعها مليحة على كيف inox، دوك نوريها لكم من الداخل كيفاش مدايره. وشريت هذا ال cocotte، les prix تاعو راني قلت لكم وعاودت les prix ما شاء الله، يعني ما لقيتهمش عند حوانت واحد اخرين، منقص bien sûr الحوانت كامل اللي مولفه نشري عليهم في باتنا ولا حتى في خنشله. هذو هما المشتريات تاع اليوم. شريت هذا المقلب 180,000، خشينه وثقيله على الكيف، مليحة عجبتني بزاف. وشريت هذا البرمة اللي وريتكم دوكا في la boîte تاعها، هذه هاو ال prix تاعها 480,000، خشينه ما شاء الله inox تهبل عجبتني هذه. وشريت هذا المقله اللي جاية عندها يد من هنا 340,000 بالمقفل تاعها، المقفل فيه هنا سيليكون مليح. وهذه الكوكوت تاع 3 اطرات، هذه ب370,000، وهذه ب340، هكا 480، هكا 180. وشريت هذو les cornets، les cornets اللي عندي 6 برك يديرونجيوني كي نطيب تما، لازم نطيب على شحال من مرة. شريت هذو فيهم 10 ب10,000، 10,000 برك مداير لهم. هذا les gants تاع ال cuisinière 30,000 سيليكون، وهذه بيع فيها 4,000. هذو هما المشتريات تاعي تاع اليوم. وصلنا لنهاية الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو واستفدتوا منه ولو فكرة. كما مولفه ديما نقول لكم في الفيديوهات تاعي، نحب تستفادوا من فيديوهات ولو فكرة ولا حاجة صغيرة برك، ما نحبش نديكم فيديو ما فيه حتى فايده. كون هكاك راني ديما مكثرت لكم الفيديوهات اللي ما فيهم حتى فايده. نخليكم في امان الله.